مقاس. يقول سيد نزار رئيس فريق شباب باتنا علي بن شيخ، الامور تعفنت بطريقة وصلت حتى الى مشاكل اخلاقية. انت كنت تكلمت في وقت من الاوقات على طابو، تكلمت على la pédophilie، قلت بعض المدربين ربما يعني يعتديوا حتى على اطفال صغار. اليوم وصلت الى سلك التحكيم، وين بعض يتحدث على صور وفيديوهات مؤسفة جرت في اماكن تابعه من المفروض لتكوين الحكام. هل ترى الشيء اللي تكلم عليه من الكبائر؟ حرموا ربي ما يشوفش فيه واحد اللي يظلم نفسه، يدير حوايج اللي ربي حرمهم. هذه وحده. إيه، هل ترى هذا ماتش؟ واش ماتش يجي شغل كاطو ولا يخدع امور اخرى، ينجم يدير اي حاجة. بعد ما درت هذا الشيء تنجم تدير كل حاجه. ولهذا انايا عطيتني l'occasion نحذر les parents، نقول لهم يا ناس ما ترقدوش. هذوك les papas، هذوك les pères de famille، يعطي يروح يدي وليدو يحطو ينطريني ويروح، نقول له اقعد دير الدور تاعك كأب، قعد وشوف وليدك كي ينطريني، وما تخليش même المدرب يجي له يقول له وليدي يعطيك الصحه، même اليد ممنوعة. كيما لها. ممنوعة. كمل وليدك، انت رفد وليدك دير l'entraînement، لان هذه c'est une secte، ظاهره دخلت في الجزائر، ربي ستار. هذا شيء حرام حرام، وغضب الله يطيح عليهم هادو. باش نبقاو في التحكيم.